بسم الله الرحمن الرحيم. موضوع الفيديو اليوم راح يكون عن جافا API Documentation. فراح نتكلم عن أكثر من نقطة، اللي هو شلون أنا أحصل على الدوكيومنتيشن هذه، سواء كانت عن طريق الإنترنت فأقدر أبحث عن طريق الإنترنت، أو إني أستعمل نسخة الويندوز. هذه موجودة كنسخة نقالة، يعني نقدر ننقلها أي مكان حتى بدون إنترنت. وبعدين راح أشوف شلون شكل الشاشة مالت الدوكيومنتيشن، وراح تشوف كلاس كمثال ناخذ من الكلاسات اللي موجودة. نتكلم عن الاتريبيوتس والكونستراكتورز والميثودز والسوبر كلاس اللي هو البيرنت كلاس لهذا الكلاس. وبعدين شلون الامبلمنتنج كلاسز، اي كلاسات مستعملة هذا الكلاس. والسي also يعني انظر ايضا يعني اماكن ثانية حق هذا نفس الموضوع. وبعدين نشوف كلمة deprecated ايش معناتها، ونشوف آخر شيء اللي هو عملية البحث عن في ال API هذه، سواء كان نستعملها من طريق البراوزر مال كروم أو الويندوز فيرجن. فإن شاء الله نبدي في موضوع الجافا Documentation API، واللي هي مهمة جدا لكل مبرمجين الجافا. يمكن أحد يسأل شنو نستفيد من ال API Documentation. فال API Documentation نقدر نستفيد منها وايد شغلات. نقدر نعرف معلومات عن الكلاس، نقدر نعرف معلومات عن method في الكلاس هذا، نقدر نعرف معلومات عن ال attributes اللي في الكلاس، نقدر نعرف معلومات عن اللي هو ال constant اللي موجودين في الكلاس، أو نقدر نعرف معلومات عن الباكجز اللي مستعملين. نقدر نعرف معلومات عن السوبر كلاسز للكلاس هذا اللي عندنا. نقدر نعرف البيرنت يعني منو والتشايلد منو. نقدر نعرف معلومات عن الكلاس هذا وين مطبق، فمن اللي يستعمل هذا الكلاس في أي مكان، يعني الامبلمنتيشن. نقدر نعرف بعد شنو الكونستراكتورز اللي مستعملة لهذا الكلاس، يعني كونستراكتور نقدر نعرف الكونستراكتور اللي مستعمل بالكلاس هذا، وإذا في أكثر من كونستراكتور ولا لأ. الأشياء الثانية اللي أقدر أعرفها، مثلا إذا كان عندي بعض الكوماندز اللي هي مو معرفة، يعني منتهت تعريفها، يسمونها يعني ملغية، فهذه هم بعد ممكن أعرفها، اسمها deprecated. كل الأشياء أنا ممكن أعرفها عن طريق ال API. فراح نشوف بعد شوية شلون نستعمل هذه documentation. النقطة الأولى إن شلون راح أجيب الملفات مالت الدوكيومنتيشن هذه ال API عن طريق الإنترنت. فمحتاجين إن نشوف في موقع الجافا نفسه، فراح نكتب في عملية البحث اللي هو جافا documentation، فيعطيني الوصلة الأولى هذه اللي هي عبارة عن documentation لل SE اللي هو standard edition. نشوف شنو موضوع الشاشة هذه اللي هي في أول documentation. هذه الشاشة عبارة عن تقسيمة بشكل عام لأجزاء الجافا لانجوج. فعندنا الأجزاء هذه مقسمة إلى نوعين. عندنا الجي دي كي والجي ار اي. الجي دي كي هي عبارة عن اللغة كلها مع الأجزاء الخاصة في عملية التطوير. الجي دي كي خاصة في البرامج اللي راح نحتاج عشان نكتب أو نسوي compilation للغة. فعندنا مثلا هذه الجافا، وعندنا جافا سي وغيرها من الأدوات اللي خاصة
استعمال اللغة. الأشياء الثانية اللي موجودة عندنا ال GRE. ال GRE هو عبارة عن جزء من ال JDK. ال GRE هو في تقسيمة اللي احنا شايفينها هذه تقسيمة اللغة من عدة نواحي. عندنا مثلا ال Language Util اللي هي دائما نستعملها في كتابة البرامج. التقسيمة هذه عندنا مقسمة إلى أجزاء، هذا جزء، كل لون، كل طقم، كل صف عبارة عن مجموعة متكاملة. فهني language other base language libraries، هني language والutil والbase libraries، يعني هذه الأساسيات. وعندنا هني integration مع برامج أو packages أو libraries خارجية. وهني اليوزر انترفيس، يعني بعض الواجهات الجاهزة وغيرها من الأدوات. بعد ما شفنا النوع الأول عن طريق الإنترنت اللي هو جافا دوكس عن طريق الإنترنت، فنشوف النوع الثاني اللي هو عن طريق الويندوز. فالنوع الثاني نقدر نجيبه عن طريق البحث في جوجل للكلمات هذه جافا دوكيومنتيشن، ونكتب كلمة ويندوز في الأخير. فإذا كتبنا هذا الكلام وضغطت على الاختيار الأول في الشاشة هذه، فراح يفتح لي شاشة مالت الأوراكل، صفحة أوراكل. وبعدين إذا اخترت من هني راح يعطيني الشاشة اللي هي هذه الشاشة اللي هي للشخص اللي سوى نسخة للجافا API عن طريق الويندوز. فكل اللي احتاج اسويه اني انا انزل للجزء اللي تحت في الشاشة هذه في الصفحة، وافتح الملف اللي هو اللينك هذه. طبعا محتاج اني اضغط على agreement، هذه اللي هي قبول الاتفاقية مالت الرخصة. فأنا أضغط على الوصلة هذه ويفتح لي ملف مضغوط في داخله ملف HTML من نوع HTML. هذا ملف HTML حجمه 43 ميجا. أقدر أخذه على الفلاش معي على أساس إني أقدر أشوف الدوكيومنتيشن. ميزة الطريقة هذه إنه يعطيني وسيلة للبحث في البرنامج، راح نشوفها بعد شوي. بعد ما افتح الملفات واحطهم في فولدر، انا حطيتهم في فولدر اسمه جافا دوكس. الملفات هذه هي اللي قاعد اتكلم عنهم عن طريق الويندوز. فاذا ضغطت على الملف هذا دبل كليك عشان اشوف المحتوى ماله، فراح يبين معي هذه الشاشة الاولى اللي هي شفناها قبل شوية في الموقع، هي نفسها اللي قلنا عنها مالت التقسيمة الرئيسية للدوكيومنتيشن. فهذه الشاشة الأولى للدوكيومنتيشن. فعملية البحث، عملية التقسيمة اللي موجودة في الملف هذا يبين معي هني ال API، هني ال JDK، كل الملفات أو الكلاسز اللي أنا محتاجهم في البرمجة، مثل ما شايفين هني اللانج. وإذا محتاج إني أدور على شيء أروح على الاندكس وأكتب الكلمة اللي أبيها. مثل ما شايفين عندنا الكلاسز اللي محتاجها في اللغة موجودة في عملية البحث كنتيجة عملية البحث. هذه الكلمات اللي موجودة في الملف مرتبة أبجديا، وأقدر أستفيد من عملية البحث في إيجاد أي أوامر محتاجة من الكلاسات. الحين نبدأ نتكلم عن الدوكيومنتيشن نفسه، شلون الدوكيومنتيشن مقسمة، وشلون التركيبة اللي موجودة في الدوكيومنتيشن هذه عشان نفهم شلون نوصل للهدف مالنا في البحث عن أي أوامر موجودة في اللغة. اللي احنا شايفينه الحين هذه النسخة اللي هي عن طريق ال HTML، سحبناها من الموقع أو دخلنا عليها مباشرة بالموقع، ما تفرق، نفس الشيء يعطيني الشكل هذا الإصدار السابع. شكله تختلف بالألوان بس، وبعض التقسيمات هني صارت أرتب. واللي نحتاج أن نعرفه من هني، أول شغلة راح أتكلم عنها اللي هي كلمة فريمز ونو فريمز. فريمز مقصود فيها أنه يستعمل التقسيمة الباكجز إلى أجزاء، يقسم الشاشة إلى أجزاء. نلاحظ هني على اليسار عندي
الباكجز مثل الفولدرز أو غيره. فإذا أنا اخترت الباكج من هني، مثلا اختار اللانج جافا لانج، زين تحت يعطيني شنو محتوى الباكج هذه من كلاسات داخل الباكج. هذه التقسيمة الرئيسية. هني عندي مكان هذا رقم 1 أبدي منه، وبعدين هني رقم 2. فمثلا أنا أحتاج الماث، أضغط هني على اليسار الماث، وألاقي على اليمين التقسيمة الثالثة اللي في كل محتوى كلاس الماث. فهذه اللي هي الفريمز. نو فريمز يلغي لي هذين الجزئين من الشاشة، ويبقى اللي هو الشكل الأساسي هذا، أساس إني أقدر أنتقل من مكان لمكان. محتاج إني أروح على استعمل هذه الجزئية اللي فوق اللي هو التقسيم اللي فوق، فأختار أنا هني overview. فoverview يعطيني الباكجز اللي كان موجودة على اليسار، ومن الباكج هني أنا أقدر أختار مثلا اللانج. داخل اللانج يعطيني الكلاسز نفس الشيء مثل ما كنا من شوية مختارين. هذا الماث، والماث هذه داخلها كل المحتوى الكلاس ماث. فالفريمز ونو فريمز هي بس عشان تقسيمة شاشة الدوكيومنتيشن، سواء كان فيها تقسيم أو بدون تقسيم. فريم يعني إطار، هذه إطار، وهذه بدون إطار. أي نوع من أنواع تستعملونه ماكو مشكلة، اثنيناتهم يوصلون للهدف. الحين نشوف شلون أقرأ الكلاس في داخل الدوكيومنتيشن هذه. مثل ما احنا شايفين هذا عندي كلاس، هذا كلاس الماث. فهذا كمثال راح استعمله عشان يبين شنو الأدوات اللي موجودة داخل الكلاس هذا. ممكن استعمل أي كلاس ثاني من الكلاسات اللي موجودة في الدوكيومنتيشن. الهدف إن أنا أعرف شلون أقرأ الدوكيومنتيشن. الدوكيومنتيشن تبدي باسم الكلاس. أول شيء تبدي الباكج من وين جاية، وبعدين تكتب لي اسم الكلاس، وتحدد الكلاس هذا جاي inherited من أي كلاس سوبر. يعني الماث هذا أصله جاي من الأوبجكت كلاس. فبالتالي أنا عرفت الحين منو البيرنت مال الماث كلاس. ولو شفت أي كلاس ثاني، لاحظ مثلا هذا كلاس ثاني، لاحظ ان البيرنت هني عندي للنيجاتيف array size exception، عندي البيرنت ماله اللي هو الرن تايم اكسبشن. عندي وصف الكلاس شنو يستعمل فيه، عندي وين متى بدأ يستعملونه. وهني see also مقصود فيها انظر أيضا إلى المكان هذا، لأنه راح يتكلم عن استعمال الكلاس هذا في مكان ثاني. فبالتالي أنا أقدر أضغط على الزر هذا أو الوصلة هذه يوصلني على مكان ثاني يتكلم عن نفس الكلاس. نرجع على كلاس الماث. في كلاس الماث يبين معي أن هذا الديسكريبشن مال الكلاس ماث، والهيريتنس ماله من وين جاي، من object كلاس مثل ما شايفين. وعندنا لما أخلص الديسكريبشن للكلاس هذا وسي also راح يبين معي اللي هو الفيلد اللي هو الاتريبيوتس اللي هذا الكلاس. مثل ما احنا شايفين في عندنا two attributes two fields ثابتين، هذول الموجودين عبارة عن static ونوعهم double، وهذا اللي هو الاي value، والباي هذه باي اللي هو 3 و14 من 100 عبارة عن رقم الباي. وهذه يسمونها الفيلد سمري، هذه الجزئية يسمونها الفيلد سمري اللي هي الاتريبيوتس. الجزء اللي وراه اللي هو الميثودز، هذه الميثودز اللي يستعملونهم موجودين في الكلاس هذا. فكل الكلاس كل الميثودز اللي موجودين في كلاس الماث موجودين قائمة في الميثودز. اوكي، فأنا عندي هذيل الميثودز كلهم موجودين في الكلاس هذا. إذا في أي ميثود أبي أعرف عنها شيء تفصيلي فأقدر أضغط عليه، سواء كانت هذه أبي أعرف عن ميثود، أبي أعرف عن الاتريبيوت، أو أي شيء ثاني موجود في الكلاس. بعض الكلاسز ما فيهم كونستراكتور مثل كلاس الماث، فمعناته أن أنا ما أسوي نسخة من كلاس الماث. فخلنا نشوف كلاس ثاني فيه كونستراكتور.
فخلنا نرجع للباكج ونشوف هني ندور على الكلاس مثلا السترينج. هذا كلاس سترينج، وفي كلاس سترينج بعد الكلام هذا كله راح نشوف عندنا شيء اسمه الكونستراكتور. هذا الكونستراكتور سمري، يعني قائمة بكل الكونستراكتورز الموجودين في هذا الكلاس. فاحنا نشوف كل كونستراكتور وتفصيله، يعني اي كونستراكتور مكتوب شلون مستعمل في الكلاس هذا. يعني احنا عارفين ان الكونستراكتور عبارة عن الميثود اللي تنادى عند انشاء نسخة جديدة من الكلاس. فاذا ضغطت على اي كونستراكتور من هذيله راح يعطيني توصيف للكونستراكتور شنو يحتوي عليه. بعد الكونستراكتور عندي الميثودز. هذيل الميثودز اللي هم عبارة عن العمليات اللي اقدر اسويها على اي نوع من انواع السترينج. اي سترينج، اذا عندي سترينج اقدر اطبق عليه اي ميثود من ميثودز ذيل. فمثلا انا اقدر اختار كاركتر ات، هذه ميثود. الميثود هذه يبين معاي شنو هي، شنو القيمة اللي ترجع. هذه مهمة لان لازم اكون عارف القيمة اللي ترجع لي، شنو القيمة اللي يعطيني اياها. طبعا اسم الميثود لازم يكون بالكابيتال والسمول بالضبط. نوع القيمة اللي انا احطها في الميثود لازم تكون نوعها انت، يعني رقم، وممكن يكون كمتغير لكن لازم يكون نوعه انت، يعني ما اقدر اعطيه اوبجكت في المكان هذا. هني يعطيني وصف شنو هذا الميثود شنو تسوي. returns character value at specified index. هني اللي يحددها في الانترفيس character sequence. هني شنو الباراميترز اللي يستعملها، يعني اللي هي بين قوسين اوكي شنو القيمة اللي ترجع لي من الميثود هذه، ويعطيني معلومات اضافية عن القيمة اللي ترجع لي احتمالاتها شنو. فعندي احتمال ان اول حرف يكون في الحرف اللي انا ابيه، فراح يكون القيمة اللي انا اعطيها اياها صفر. اذا انا ابي اول حرف راح اعطيه الرقم صفر، يعني مثل الاري تقريبا. الاكسبشن اللي يعطيني اياها هذا الميثود، هذا الميثود راح يعطيني اكسبشن اللي هو اوت اوف باوندز، باعتبار انه مثل عامل السترنج هذا مثل الاري. وهذه طريقة تعرف على الميثود وطريقة كتابتها، القيمة اللي ترجع والقيمة اللي تعطى لهذه الميثود. من الأشياء اللي نحتاج نعرفها عن الدوكيومنتيشن، هنا يعطيني all implemented interfaces، يعني هذا السترينج مطبق serializable، مطبق الكاركتر سيكونس، مطبق الكومباربل. فمعناته ان هذا السترينج كلاس مستعمل كل هذه الانواع من الانترفيسز. فمعناته ان اقدر اسوي له serialization اللي هي تخزين في الملف، او تسلسل الحروف، او مقارنة الجمل. فهذيل معناتها مطبقينهم في الكلاس سترينج. من الاشياء الثانية اللي هي قلنا عنها سي also اللي هي انظر ايضا له علاقة في الكلاس اللي قاعد اتكلم عنه. فمثلا هذا الكلاس اقدر له علاقة بالسترينج بفر، له علاقة بالسترينج بيلدر، يعني هذه الاشياء اللي ممكن راح يكون نستعملها بعدين. فهذه اللي هي عملية سي also. خلنا نشوف موضوع ثاني في الكلاسز، او يعني نوع ثاني من الكلاسز. راح ارجع انا على الاوفر فيو اللي يوريني كل الباكجز الموجودين. راح انزل على جافا يوتيل. هني عندي هذا جافا يوتيل، وهني راح اشوف موضوع الكولكشن فريم ورك، او يعني موضوع الكولكشن كلاسز. فنشوف هني عندنا هذا الانترفيس كولكشن. الانترفيس كولكشن السوبر انترفيس ماله اتربل، والسب انترفيسز يعني اللي متفرعين منه، هذا المتفرعين من الانترفيس هذا كان سب انترفيس، ومطبقين مطبق هذا الانترفيس اللي هو كولكشن في كل هذيل الكلاسز.
يعني مثلا مطبق في الاري ليست مثلا، هذا الاري ليست مطبق فيه، هذا من الكلاس. مستعملينه بعد في الهاش سيت، هذا الانترفيس مطبق على الهاش سيت. لو ضغطنا على الهاش سيت مثلا راح نلاقي ان هذا اسم الكلاس وغيره. الامبلمنتد انترفيس، نلاحظ هني هذه كلمة كولكشن، فهذا معناته انه مستعمل انترفيس كولكشن. الهاش سيت مستعمل انترفيس كولكشن. وطبعا ككلاس في كل المواضيع الأساسية اللي قلنا عنها، هذا الكونستراكتور مال الهاش سيت، وهذا الميثودز مالته، وتوصيف الميثود شنو هي. الموضوع اللي بعده اللي هو كلمة deprecated. كلمة deprecated هذه تعني ان العملية هذه سواء كان متغير، سواء كان attribute method كلاس، حتى إذا كان في شيء كلاس deprecated معناتها ملغي، يعني انتهى استعماله. فيفضل ان احنا ما نستعمل هذا الشيء اللي موجود في الدوكيومنتيشن. فهذه معنات deprecated معنات انه منتهي الاستعمال، لا يفضل ان لا يستعمل. طيب نشوفها في الكلاس string وين موجودة. لو ننزل على الكلاس string نلاقي كلمة deprecated كاهي موجودة هني، يعني معناتها انه string هذا اللي يعطيني الكونستراكتور، اللي يعطيني اعطيه بايت array ASCII، واعطيه هني هاي بايت، هذه الميثود خلاص deprecated، يعني يفضل عدم استعماله. الموضوع الأخير راح أتكلم فيه اللي هو عملية البحث في ال API، شلون طريقة استعمال الأدوات اللي موجودة عندي للبحث عن موضوع معين في ال API. فعندي أكثر من طريقة. واحدة عن طريق الملفات نفسها اللي هي مالت ال HTML files. فلو أنا ضغطت على الاندكس، فلاحظ أن في الاندكس عندي الحروف الأولية لأي كلمة أحتاج أني أبحث عنها. فلو أنا بدور على مثلا كلاس string، كل اللي أحتاج أسويه أضغط على حرف الاس. ففي برنامج كروم اللي هو مال جوجل براوزر أقدر أسوي كنترول اف فيفتح لي شاشة البحث الصغيرة هذه. فالحين لو أنا بكتب الكلمة اللي أبيها اللي هي كاركترات، كل ما أكتب حرف ألاحظ عندي الجزء اللي على اليمين هذا يصير لونه برتقالي، واللون هذا معناته ان هذه الاماكن اللي لقى فيها الحروف اللي كتبتها. فراح اكمل انا الحروف كاركترات، فعلى طول اعطاني مكان الحرف اللي او الكلمة اللي مثل اللي انا محتاجه. فعملية البحث داخل الملف هذه طريقة اسرع للوصول الى الهدف اللي ابيه. والطريقة الثانية اللي هي عن طريق برنامج الدوكيومنتيشن اللي بالويندوز، نقدر هني نضغط على اندكس ونكتب الشيء اللي بندور عليه، هذه اللي هي الكلمة اللي ندور عليها. فكاركترات يبين لي هني وين الأماكن حصلت في الكلمة اللي كتبتها. فمثلا هني أبيها في string، فأضغط على string يعطيني نفس الدوكيومنتيشن اللي كان محتاج أشوفه من شوية. فألاحظ أن هذه الطريقة الثانية. هذه ميزته أنه هو ملف سريع البحث، لأن الفهرس عن طريق ال HTML عن طريق الهلب مال ويندوز.